وعليه فاليوم الحكومة قررت بما يلي بخصوص الفصل الأول لهذه السنة، بأن امتحانات الفصل الأول التي تبرمجت مرتين على التوالي من طرف كل كلية على حدة، وأخذ بعين الاعتبار المدة الزمنية التي تم هدرها من السنة الجامعية ما يقارب شهرين، سيتم الإعلان عن نتائج الفصل الأول الامتحانات الكتابية والتدريب الاستشفائية مباشرة بعد نهاية الامتحانات، وبهذا ينتهي الفصل الأول. وغادي يتم تنظيم الدورة الاستدراكية للفصل الأول في آخر السنة الجامعية. بخصوص الفصل الثاني، كنعلنوا بأن الدروس والتدريب الاستشفائية الخاصة بالفصل الثاني للسنة غتبدا مباشرة بعد نهاية الامتحانات المبرمجة للدورة الأولى، اللي آخر امتحانات غادي تكون في 20 لو 15. وتيوجب على الطلبة المعنيين الالتحاق بميادين التدريب الاستشفائية مباشرة بعد نشر لوائح توزيع الطلبة على ميادين التدريب، وفي حالة تغيب 3 مرات يعتبر التدريب غير مستوفى. هذه الإجراءات جاءت لأنه بكل صراحة لمسنا بأنه الحوار وصل للباب المسدود مع الطلبة، واليوم نتحمل مسؤوليتنا السياسية أمام هذا الوضع، لأنه لا يمكن بأي شكل من الأشكال أن نقبل أن نتناقش بعض الأمور التي تدخل في إطار قرارات استراتيجية وسيادية ديال الدولة.